الا كنتو كتحيروا شنو ديروا الغدا ولا العشاء، جبت لكم هاد السلطة اولا كراتان، سميوه كما بغيتو، تكال بارد اولا سخون، ضروري ما تجربوه، كيجي لذيذ بزاف. الصينية اللي كتدخل الفران كنقطعوا بطاطا، الفلفله، الوان اللي متوفرة عندكم، البصله، ديروا حتى les champignons، القرعه، الخضرة اللي كتفضلوا نتوما، ملحة والبزار، زيت البلديه، وكنشرمل البطاطا او الخضر ديالي وكندخلها الفران حتى كتشوى. من بعد في كاسرول كنضيف هنايا معلقه ديال الزبده، نص لتر ديال الحليب، بيضة وحده، جوج ديال la crème au lait الخاصة بالطبخ، كديري 5 دراهم عند مول الحانوت، انا درت هنا جوج، العبار ديالهم 200 مليلتر. كناخذ هنا ملح، البزار، الجبن الاحمر والموتزاريلا، كناخذ جوج معالق ديال النشا وكنخلي العناصر ديالي حتى كتعقد مزيان. الصينية ديالنا من بعد ما طابت في الفران كنضيف لها هنايا شوية ديال ال maïs وكندير السلطة ديالي، كنحركها مزيان مزيان. قلت لكم تقدروا تاكلوها باردة اولا سخونه، منين تبرد لكم ديروها في les boîtes وديوها معاكم للبحر، ديوها لاي بلاصة نتوما خارجين. درت ليها شوية ديال المعدنوس مجفف وتمتعوا ليا باحسن سلطة كتجي لذيذة لذيذة بزاف، ضروري ما تجربوها، غتولي معتمدة عندكم، وبالصحه والراحه.